Salut tout le monde, السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم دائما في القناة ديالكم نت بروف خالد اف ال او. اليوم غادي نخرجوا شوية على الجانب ديال الدروس فيما يتعلق باللغة الفرنسية، ولكن في نفس الإطار غادي نهضروا على لو سي في. comment réaliser un bon curriculum vitae اللي هو لو سي في. دونك لو سي في هو مجرد اختصار الكلمتين. سي كتعني كوريكولوم سيرة، فيتي كتعني حياة، سيرة ذاتية أو سيرة حياتية. دونك هو اللي كنهضروا عليه لو سي في. دونك غادي نشوفوا كيفاش نكتب ان بون سي في، ان سي في اللي يقدر يثير الانتباه ديال المشغل او الشركة بصفة عامة اللي راني بغيت انا نخدم معها ولا ندير معها ان ستاج. الوغ من بعد réaliser un bon CV. دونك شنو هما الشروط ديال هذاك لو سي في؟ كيفاش غيكون لو سي في؟ اول شرط خصو يكون complet et concis. complet c'est-à-dire il doit contenir toutes les informations nécessaires de la personne. يعني خصو يضم جميع المعلومات الشخصيه ديال لا بيرسون، ديال الشخص. et concis donc خصو يكون مختصر. concis ça veut dire ما خصوش يديباسي au maximum، ما خصوش يتجاوز جوج ديال الصفحات. une page c'est très bien، صفحه واحده ممتاز. deux pages au maximum، d'accord. sinon il est dire نتايا 3 pages في ان سي في، لو ريكروتور ما غاديش كاع يشوف لو سي في نتاعك، غيلقى 3 فوي دونك غادي يخليهم دو كوتي. الوغ سكي خاص دير او ماكسيموم، تحاول تختصر داكشي ديالك في اون سول باج ou bien au maximum 2 pages comme j'ai dit. Alors deuxième condition, il doit être réalisé à l'aide d'un logiciel de traitement de texte. c'est-à-dire خاص هذاك لو سي في نتاعي ما نكتبوش على ما، ما نكتبوش باليد، مي نديرو في الوورد، نطابيه في الوورد وغنشوفو من بعد. خليكم معنا حتى النهايه ديال الفيديو باش تشوفوا كيفاش لا ستركتور ديال هاد ça veut dire le plan ديال لو سي في كيفاش خصو يكون. Alors un CV peut être ou bien peut être séparé en 6 parties. Donc خصو يكون 6 ديال لي بارتي. Pardon, على هاد le R, normalement c'est peu avec T. Alors, la rubrique, la première rubrique, الخانة الأولى نهضر على ندير فيها les renseignements généraux، معلومات بصفة عامة أو المعلومات العامة ديال الشخص. ثاني جزء، la deuxième rubrique, c'est la rubrique des formations. Les formations, ça veut dire الشواهد اللي عندك، diplômات et tout ça. Alors, في هاد les formations donc كيشملوا لو باركور سكولير ديال لا بيرسون، يعني المسار الدراسي ديال الشخص. الترويزيام روبريك ça concerne les expériences professionnelles، يعني التجارب المهنيه. التجارب المهنيه كتضم سواء كنتي ان ستاج، سواء كنتي بلوتو اون ستاج، سواء كنت خدام نورمال. الوغ من بعد تجي لي كونيسونس دي لونغ، اللغات اللي كتهضرهم. كونيسونس انفورماتيك، شنو هما المعارف ديالك في الميدان ديال المعلومات. ومن بعد اخر روبريك كيكون ديال لي ديفير، ça veut dire مثلا وظائف اخرى او معارف اخرى او. الوغ غادي نشوفوا هاد لي بارتي ديال لو سي في اون ديتاي، يعني بتفصيل. première partie les renseignements généraux. شنو كندير في هاد لي renseignements généraux؟ Alors les renseignements généraux, premièrement كندير le nom et le prénom ديالي. مثلا كنكتب nom et prénom 2 points، كندير 2 points وكنكتب قدامه le nom et le prénom ديالي. ça veut dire اسم عائلي والشخصي bien sûr يكونوا majuscule. et puis la date et lieu de naissance، تاريخ ومكان الازدياد. nationalité، شنو هي الجنسية ديالي أو ديال الشخص bien sûr. l'adresse، هذه كنهضروا على l'adresse postale، ça veut dire العنوان ديال المنزل ديال الدار أو ديال السكنة. من بعد كيجي له نيميرو التليفون، وهذا النيميرو التليفون خصو يكون جوانيابل، توجور جوانيابل، سيتادير ما يمكنش تعطيهم واحد النيميرو اللي انت ما متاكدش انه دائما كيكون يعني في يعني ديسپونيبل، سيتادير ممكن انهم يعيطوا لك في نيمبورت كل مومون، يعني يقدر يعيطوا لك في اي وقت يلقاو لو تليفون خدام. من بعد لادريس ايميل، هذه كتعطيهم من ادريس جيميل. اي les formations. من بعد نجيو le parcours scolaire de la personne. Alors les formations كنخدمها sous forme d'un tableau, d'accord. Alors la première colonne ديال le tableau كندير فيها la date de début et de fin de formation، يعني البداية ديال التكوين ديالي أو
تكوين مثلا درت سواء دبلوم مثلا تكوين تقني او تكوين اكاديمي او دراسي. الوغ كندير هنا لا دات دو ديبي دو فان دو فورماسيون، وهنا كندير لو نون دو ليتابليسمون لايون ديسبونسي، سيتادير كندير اسم المؤسسه او المعهد او المدرسه او اللي قريت فيها هذيك اللي تبعت فيها هذيك لا فورماسيون. كندير المكان ديالها و لي زوبسيون ايفونتويل، سيتادير شنو هما لي برونش اللي كنت متبع في هذيك المؤسسه. الوغ هنا واحد النصيحه انني نبدي بلي دات غيسونط، يعني نبدي بالتواريخ الحديثه. يعني مثلا اللي كنهضر في هذه اللحظه هذه خاصني ندير كاع لي ديبلوم اللي خديتهم مثلا في 2020 ونجي هابط. داكوغ ما خديتش في 2020 ندير ديال 2019، ما خديتش في 2019 نجي هابط حتى لافان. الوغ من بعد كيجي لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل، دونك التجارب المهنيه حتى هي كنخدمها سو فورم دان طابلو. هنا كندير لا دات دو ديبي دو فان دو كونطرا، يعني مثلا هذاك الستاج درت فيه 3 شهور، دونك غندير منين بديت حتى لفين ساليت. خدمت مثلا عام عامين، غادي ندير منين بديت الخدمه حتى فين ساليت الخدمه، وشنو هو الاسم ديال المؤسسه والمكان ديالها اللي خدمت فيها ولا اللي درت فيها ستاج، وشنو هو لو بوست اوكوبي، سافو شنو هو هذاك المهمه اللي كانت عندي انايا. داكوغ مثلا اسكو سي ان تكنيسيان دو تكنيسيان كونطابل ولا جيرون، ولا المهم وكديروا لي تاش اكومبلي، سيتادير شنو هما المهام اللي درتوها فريمون، يعني خدمتوها، عطاوكم واحد لاطاش وانتم ساليتوها، دونك كديروهم اون ديتاي. من بعد كتجي لي كونيسونس دي لونغ، سافو المعارف ديال اللغات اللي كتهضرهم، حتى هي كنخدمها سو فورم دان طابلو. لا بروميير كولون كيكون فيها الاسم ديال لا لونغ، لو فرونسي، الاسبانيول، لونجلي، العرب، المهم لا لونغ اللي عندكم. هنا كاين 3 مونسيون، كاين بارلي، لو، اكري. الوغ بارلي مثلا في هادو كندير اون مونسيون ولا اون ابريسياسيون، شحال مثلا كمعدل شحال كنهضر انا هذيك اللغه وشحال كنكتبها وشحال كنقراها. الوغ بارلي مثلا كندير هنا اسي بيان ولا بيان ولا بون ولا موين passable, d'accord, ou la excellent, ça dépend. Lu, donc مقروءة، donc هنا يعني تتكلمها، هنا مقروءة، هنا مكتوبة. من بعد لي كونيسونس دانفورماتيك، شنو هما لي كونيسونس ديال في المعلوميات اللي عندك. دونك كندير لي سيستيم ديكسبلوطاسيون اللي كنعرف نخدم بهم، جينيرالمون كاين الويندوز، لينكس او الماك اوس، غالبا كنخدمو بالويندوز. ومن بعد لي لوجيسيال، كاين اللي كيخدم على دي لوجيسيال دونك كيدير السميات ديالهم. ومن بعد كاين لي لونغاج دو بروغراماسيون، كاين اللي كيدير البروغراماسيون يكتب هنا دوك لي لونغاج دو بروغراماسيون اللي كاين كيخدم بهم. من بعد كتجي لا ديرنيير روبريك ديال ديفير. لي ديفير دونك كندير فيهم لي بيرمي دو كوندوير اللي عندي، بيرمي دو كوندوير كاملين اللي عندك واحد غدير واحد، عندك زوج غدير زوج، عندك كاملين لي بيرمي غادي ديرهم. ومن بعد كتجي لوازير، شنو هما الهوايات ديالك، مثلا لا ليكتور، لي فواياج، اي واحد يدير لي لوازير ديالو. اي لافان، في لافان غنشوفو كيف ما قلت لكم في البدايه ديال هاد لا بريزونطاسيون، شنو هو لو بلان دان سي في، كيفاش غتكون هاد لا ستركتور، شنو هو البلان ديال داك لو سي في. الوغ لو سي في خاصو يكون بريميرمون يضم الخانه الاولى كيف ما قلنا في الاول، رونسينيمون جينيرو، دونك كنجي ندير هنايا نون اي برينون دو بوين كنكتبهم، دوك كاع لي ديتاي اللي عطيتكم في الاول. دوزيامون كتجي لا روبريك ديال لي فورماسيون، حتى هما كيف ما قلت لكم سو فورم دان طابلو. من بعد لي زيكسبيريونس بروفيسيونيل، حتى هما كنخدم سو فورم دان طابلو، يعني جدول كيف ما بينت لكم في الاول. من بعد كيجي لي كونيسونس دي لونغ، من بعد كيجي لي كونيسونس دو لانفورماتيك، وفي الاخر كتجي ديفير. من بعد كتجي واحد نورمالمون واحد الحاجه مهمه هي الاولى خصها تكون في السي في، مي انا خديتها في الاخر باش نثير الانتباه ديالكم، هي لا فوتو دو لا بيرسون. يعني لا فوتو ضروريه. علاش؟ اول ما يثير انتباه المشغل هو لا فوتو ديال لا بيرسون، داكوغ. يعني ديجا ملي كيشوف لا فوتو راه عنده ديجا كيولي عنده واحد كيما نقولوا واحد المعرفه مسبقه
يعني غير يشوف لا فوتو ديجا كتكون عنده واحد المعرفه شكون هو هذا الشخص. كيقرا الاسم تاعك على الاقل انك تسجل الصوره ديالك في دماغه، يعني كيبقى عاقل عليك. الوغ كو سيبوزون نتوما فوزيت ريكروتور، نتوما مشغل، وواحد لو سي في قدامكم ما فيهش لا فوتو، دونك يعني في واحد النسبه كبيره غادي يكون دو كوتي، يعني ما غادي تخليوه دو كوتي. داكوغ، كنهضر جينيرالمون. دونك لا فوتو خصها ضروري تكون بزي رسمي، دونك كيما نقولوا واحد pour les hommes une cravate, un costume, d'accord. Pour les femmes une chemise comme ça, moderne, classique, et une veste. دونك كما قلت لكم خاص اللباس يكون رسمي، ما يكونش سبور، داكوغ. وفي الاخير نتمناو التوفيق للجميع ان شاء الله، والله يسهل على كل واحد. دونك نتمناو ان لا بريزونطاسيون تكون فاتكم، تكون الافاده مشتركه، وكيف ما قلت لكم نتمناو التوفيق للجميع ان شاء الله. شكرا على حسن المتابعه ديالكم، والى اللقاء في فرصه قادمه ان شاء الله.